اجي نوريك كاع داكشي اللي عندك وداكشي اللي ما عندكش في هاد la SWM G01 هنايا في اسبانيا 24. نبداو داكشي اللي زوين. عندك les phares demi LED, signature des phares en LED, les phares halogènes, le chrome هنايا, le badge SWM, les jantes en 18 pouces aluminium, les coques de rétro مصبوغين, le badge de l'Italie حيت الاصل ديالها من ايطاليا. Les sièges, ils sont surpiqués en cuir, le volant, il est surpiqué, le badge de l'Italie, les commodos هنايا piano black, l'instrumentalisation digitale, l'écran digital, boîte manuelle, toit panoramique ouvrant. Nice. لور متيسع، عندك البلاصه في الرجلين متيسعه حتى هي. Accoudoir central, deux porte-gobelets, la clim اللور, chargeur USB A, rangement هنا, les baffles اللور ربعة، واللور عندك coffre متيسع وعندك la caméra de recul. نوريكم الحقيقه ديال هاد الطوموبيل، داكشي اللي ما عندكش. اولا كديماري الموتور كيدير واحد الصوت في شكل، وفاش كطفيه فيه ريحه ديال الحريق ديال البلاستيك. كدوز هنا لداخل، الطوموبيل ضاربه 60,000 كيلومتر وفيها هاد الخويه، طوموبيل ديال الكرا. ما عرفتش علاش، ما فهمتش كيفاش كلشي كيتزعزع هنا في الداخل، كلشي هنا كيتزعزع لداخل. اللور كتحل الباب فيه تقرقيب في كاع les dos d'âne وفي كاع الطلعات. كدوز هنا لتحت كاين واحد الصباغه ما عرفتش علاش كاينه. وإلا سديتي كلشي، ديتي الطوموبيل بالساروت، تقدر بكل سهوله تحل ال coffre، واللي بغى ياخذ شي حاجه مرحبا به، راه ال coffre كيتحل بدقه واحده واخا الطوموبيل مسدوده بالساروت. السؤال كيبقى، واش تقدر تقبل بهذا العناء كامل sachant que الطوموبيل كتسوى 24 الف اورو؟ انا شخصيا لا، ما عمرني ما نشري طوموبيل شينويه بهذا الثمن sachant que فيها كاع هاد المشاكل وضاربه seulement 60 الف كيلومتر. قولي لي الراي ديالكم في les commentaires و la vidéo, le lien dans ma bio في يوتيوب كامله.